السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا لأي حد بيشتغل في المحاسبة أو إدارة الأصول على الساب، وهو دورة حياة الأصول في نظام الساب من لحظة تسجيله لحد ما يتم استبعاده أو بيعه. تابع معايا خطوة بخطوة عشان تفهم الرحلة الكاملة للأصل جوه النظام وتعرف تطبقها بسهولة في شغلك. يعد نظام إدارة الأصول الثابتة في الساب جزءا أساسيا من وحدة المحاسبة المالية. يوفر هذا النظام تحكمًا شاملًا في الأصول الثابتة من الناحية المالية والمادية، يغطي دورة حياة الأصل بالكامل بدلًا من الاقتناء مرورًا بالإهلاك وحتى الاستبعاد أو البيع. فوائد نظام إدارة الأصول في السهم: إدارة فعالة للأصول، دقة التقارير المالية، الامتثال القانوني، التتبع الشامل. المراحل الرئيسية لإدارة حياة الأصل: إعداد البيانات الرئيسية، الاقتناء، الإهلاك، التعديلات، الاستبعاد، الوصف الخاص بكل مرحلة، ورموز المعاملات الرئيسية دي كودز الخاصة بها. أولا، المرحلة الأولى إعداد بيانات الأصل الرئيسية. فئات الأصول: تعد فئة الأصل المعيار الرئيسي عند تعريف الأصل في نظام الساب. يجب تخصيص كل أصل لفئة واحدة من فئات الأصول. مناطق الإهلاك: تسمح مناطق الإهلاك بتطبيق أساليب تقييم مختلفة لنفس الأصل لأغراض متعددة: المحاسبة المالية، الضرائب، التقارير الداخلية، المعايير المحاسبية المختلفة. إنشاء سجل الأصل الرئيسي، وهنستخدم تي كود AS01. المعلومات الأساسية المطلوبة: رقم الأصل، ووصف الأصل، وفئة الأصل، مركز التكلفة المسؤول، موقع الأصل، تاريخ الاقتناء، العمر الإنتاجي المتوقع، طريقة الإهلاك، معلومات أخرى حسب متطلبات الشركة. المرحلة الثانية: اقتناء الأصل. طرق اقتناء الأصل: آه، الطريقة الأولى من خلال أمر الشراء. إنشاء أمر الشراء: استلام بضاعة، استلام فاتورة المورد، ترحيل قيمة الأصل تلقائيا. الاقتناء المباشر، وده بنستخدمه في حالات بسيطة، مناسب للاقتناءات البسيطة التي لا تتطلب أمر الشراء. الاقتناء من خلال أعمال قيد التنفيذ، المشاريع الكبيرة أو الأصول التي تستغرق وقتا طويلا للبناء. تسجيل قيمة الاقتناء، تشمل القيمة الأولية للأصل، سعر الشراء، الرسوم الجمركية والضرائب غير القابلة للاسترداد، تكاليف التركيب والإعداد، تكاليف أخرى مباشرة لجعل الأصل جاهز للاستخدام. القيود المحاسبية: مدين حساب الأصول الثابتة، داين حساب الموردين أو الذمم الدائنة أو حساب البنك. المرحلة الثالثة: إهلاك الأصل. الإهلاك الخطي أو الإهلاك الثابت، الإهلاك المتناقص، مجموع أرقام السنوات، وحدة الإنتاج. الإهلاك الثابت: توزيع التكلفة بتساوي على مدى العمر الإنتاجي، الأصول ذات الاستخدام المنتظم. الإهلاك المتناقص: نسبة ثابتة من القيمة المتبقية، الأصول التي تفقد قيمتها بسرعة في البداية. مجموع أرقام السنوات، طريقة إهلاك متسارعة، الأصول مستخدمة للأصول التكنولوجية. وحدة الإنتاج: بناء على الاستخدام الفعلي، الآلات والمعدات الإنتاجية. يمكن تطبيق طرق إهلاك مختلفة في مناطق إهلاك متعددة للأصل نفسه. تشغيل الإهلاك، رمز المعاملة AFAB. تشغيل محاكاة الإهلاك، مراجعة نتائج المحاكاة والتأكد من صحتها. تشغيل الإهلاك الفعلي، ترحيل قيود الإهلاك تلقائيا إلى دفتر الأستاذ. القيود المحاسبية النموذجية: مدين مصروف الإهلاك، دائن المجمع الإهلاك أو الإهلاك المتراكم. تقرير توقعات الإهلاك، رمز المعاملة AWZA.
01N يوضح قيم الإهلاك المتوقعة للأصول في الفترات المستقبلية مما يساعد على التخطيط المالي، إعداد الميزانية، توقع المصاريف المستقبلية. المرحلة الرابعة تعديلات الأصول. أنواع التعديلات الرئيسية: إعادة التقييم تستخدم عندما تتغير القيمة السوقية للأصل بشكل كبير، تتطلب المعايير المحاسبية إعادة تقييم دورية. تمديد العمر الإنتاجي يستخدم عندما يكون من المتوقع أن يستمر الأصل في الخدمة لفترة أطول من المقدر سابقا، يتم إجراء تحسينات كبيرة على الأصل تزيد من عمره الإنتاجي. انخفاض القيمة السوقية يستخدم عندما تكون القيمة القابلة للاسترداد أقل من القيمة الدفترية، تتطلب المعايير المحاسبية اختبار انخفاض القيمة. نقل الأصول يستخدم نقل الأصول بين مراكز التكلفة، الأقسام والمواقع. ملاحظة: نقل الأصل لا يؤثر على قيمته الدفترية ولكنه يغير المسؤولية عنه. أهمية التعديلات في دورة حياة الأصل: تعكس التغيرات في ظروف السوق والاقتصاد، تضمن دقة القيمة الدفترية للأصول، تساعد في الامتثال للمعايير المحاسبية، تعكس الاستخدام الفعلي والحالة المادية للأصل. المرحلة الخامسة استبعاد الأصل. طرق استبعاد الأصول: البيع، التخريج يستخدم عندما لم يعد الأصل صالحا للاستخدام، لا يمكن بيع الأصل. النتيجة المحاسبية: تسجيل خسارة بقيمته الدفترية المتبقية للأصل. التبرع: يعامل المحاسبين بطريقة مشابهة للتخليد مع إمكانية الحصول على مزايا ضريبية حسب القوانين المحلية. نصائح هامة عند استبعاد الأصول: التأكد من الحصول على الموافقات اللازمة قبل الاستبعاد، توثيق عملية الاستبعاد بشكل كامل، التحقق من الآثار الضريبية للاستبعاد، تحديث سجلات الأصول فور إتمام عملية الاستبعاد. التقارير الرئيسية: تقارير الأصول، صحيفة تاريخ الأصل، المعلومات المتوفرة، الرصيد الافتتاحي، الإضافات، التحويلات، الاستبعادات، الإهلاك للفترة، الرصيد الختامي. تقارير الأصول الثابتة: يمكن تصفية التقرير حسب فئة الأصل، مركز التكلفة، موقع، معايير أخرى. تقرير حالة الأصل يوفر معلومات عن القيمة الدفترية الحالية، الإهلاك المتراكم أو مجمع الإهلاك، العمر المتبقي. أهمية التقارير في إدارة الأصول: توفر رؤية شاملة لحالة الأصول، المساعدة في اتخاذ قرارات الاستثمار والاستبعاد، دعم عمليات التدقيق والامتثال، تسهيل التخطيط المالي والميزانية. وبكده نكون شرحنا مع بعض دورة حياة الأصول بالكامل، بداية من تسجيل الأصل مرورا بالاستخدام وحتى لحظة البيع أو الاستبعاد. وشكرا لك.